أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. لا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. لا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. لا حول ولا قوة إلا بالله.